من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. جزاكم الله. أرشد القرآن الكريم تلاوته. وما ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. كل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم.
حسبان والنجم والشجر يسجدان السماء رفعها ووضع الميزان في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان